ديوان FM 91.2. فيلم ديف. اهلا بيك. عسلامة، صباح الخير يا سيدي. صباح الخير. ça va لاباس عليك؟ الحمد لله. نهارك دقلة وحبيب. عاش خويا، بارك الله فيك. نهارك نبيل وزبيب. انا من بعد امشي عاش خويا، راني بيت راقد عاش خويا امشي. كي بيت راقد كيفاش؟ لا بيت نخدم، بيت نخدم عاش خويا. لا انا قدك عجبتني الترجمة نتاعك فهمت، ونحب نتحصل عليها ونرى. انت وين؟ انا توا في باب سعدون، انا ماني جديد فهمت في الزونز، ما نعرفش بالباهي فهمتي. جزيري انت ولا مغربي؟ لا انا تونسي، شنو جزيري ومغربي لي؟ اسمعني، انا منزل بورقيبة، راك تجي المنزل بورقيبة وقتك. اي انا مش ياخذ الكار، انا جايك هكا علاش كلام فيك انا فهمتي كيف؟ اي قداش هكا من الاخر هكا التلفزة؟ هي قد محطوط فيها؟ محطوط فيها 150 10 دينار، مليون، 150 فرنك. لا لا لا، على الاخر 150 دينار. نقع بحذاك 3 ايام نجربها؟ لا لا اخوي ما نجمش 3 ايام نروح. لا نهارين ونص. جمعة خير جمعة. يا ودي شو الدنيا تطورت، راهي تطورت. انا déjà الجمعة الفايتة بيتين حذايا عائلة على راديو. نتكلم فيك. نسمع فيك. راجل كبير في تونس. اخزر عايش بابا، عايش بابا. اخزرك ونقول لك عايش بابا. عايش ولدي، انا نرجع لك، ما تحب نرجع لك عايش ولدي. انا راني ما نلعبش. حتى انا ما نلعبش يا ولدي. خليني نرتاح ناخذ غمضة. وبيت راقد وزيد ياخذ غمضة صباحة. يعني لا بيت نخدم، راني روحت 7 متاع الصباح. الله يعينك يا وليدي، الله يعينك. انا بايت عايش كيفاش، تو ناخذ باكيت حليب زاد فرد مرة باش كي انتم تقوم تلقاني مطيب قهوة، خلي لي المفتاح برا من الباب. خاطر انا jamais du tout يعني سمعت تليفون كيما هكا ولا خلطت عباد كيما هكا كيما اللي نسمع فيهم. شوف فما كلمتين فهمتهمش، صباح راقد و jamais du tout، هذوما الزوز ما فهمتهمش انا، هذوما كان فما مرور نتاع اللغة نحوية راهم عاقبوك عليهم. اسمع. انا ما قريتش، راني يعني عربية يمكن قريت. يا ودي انا جبتك في concours يا وليدي، تو انا نحكي معاك على ال concours. شوف سمعني مليح، انا قدامي تو حانوت باش ناخذ من عند باكو حليب، تاكل كرواسون ولا cake direct عادي؟ انا ما ناكلش كرواسون، ناكل باهي. تو نقول لك كعبتين كيك تسمع فيها وتقوم الصباح تلقى قهوتك حاضره، دقني انا نتفرج على التلفزة، واضحة؟ كان عجبتني نهارين 3 ايام نعطيك حقها. فيلم ديف.